واش عمرك تسائلتي شكون اخطر واغرب مكان في الكون؟ واش الفضاء اللي فوق راسنا ولا البحر اللي تحت رجلينا؟ حيت المفاجأة، العلم عارف على الفضاء اكثر مما عارف على اعماق البحار. نعم، داكشي اللي كتشوفه بعيد في السماء فهمناه اكثر من داك الظلام اللي غير تحتنا بكيلومترات قليلة. كنهضروا على اعماق البحار. فوق السطح كلشي باين وعادي، امواج، شمس زرقاء، ولكن غير تهبط شوية كلشي كيتبدل. الضوء كيبدا يختفي، الضغط كيبدا يطلع، والحياة كتولي غريبة بطريقة ماشي طبيعية. البحر ماشي غير ماء، راه عالم بطبقات، وكل طبقة عندها قوانينها. الطبقة الأولى الضوء فيها كيوصل والحياة فيها قريبة اللي كتشوفو يعني بعينينا، حيت الشمس مازال عندها تأثير. ولكن بعد كتدخل منطقة الظل، فين الضوء كيموت تدريجيا والمخلوقات كتبدا تتبدل الشكل ديالها: العيون كبار، أجسام مشففة، أحيانا كيشعلوا براسهم في الظلام الدامس.